ثم plan d'action باش نخدموا بيه. Biton كيف كيف، حاولنا الحقيقة باش نعاودوا نحطوا طبعا نجمة الساحل نمشيو قدام نفس الكلمة ديما، نحاولوا نمشيو progressif، نمشيو باش ناخذ. الحمد لله، الشوط الاول كان فيه جهد، الشوط الثاني حاولنا. الشوط الثاني كيف كيف، عملنا des changements، كنا يعني باش نربحوا، والحمد لله ما قصروش بالله، جا الهدف وربحنا. الحقيقة شو نقول لك، علاش اسبوع صعيب؟ خاطر اسبوع صعيب خدمنا مع اللاعبين كانوا متجاوبين، خدمنا على المستوى ديالهم. كيف كيف شفتوا الماتش اللي قبله، راهو نفس l'objectif، كنا نحبوا نربحوا. هذايا طابع تاع النجم الساحلي، راه النجم الساحلي لازم نرجعوا لنصر. في نفس الوقت باش نكونوا ما نهبلوش، نخدموا على رواحنا، صدق صدق فما برشا خدمه، وربي يوفقنا. L'essentiel أن نماركيو. بالنسبة للفرق طبعا فما استحقاق نتاع اللاعبين، نشكرهم، الناس الجداد كانوا حاضرين ذهنيا، وكنا مأمنين الدقيقة الأولى نحن مش الله يعطيك الصحة على السؤال نتاعك. كان يهمني شو رانا نخدموا بسكيت، نحاولوا كيما قلت لك نرجعوا الطابع نتاع نجمة الساحل، طابع نجمة الساحلي كيما سوسة كيما برا، نخدموا على trois points، ما فماش علاش باش نبدلوا ال cachet تاع نجمة الساحل. في ال concept هذاك خدمنا مع اللاعبين، لازم نقولوا رباح، حتى تربح ماتش لازم تكون رباح، فماش حتى فما حتى وسيلة اخرى. في نفس الوقت فما كان خدمه، ونعاود نشكر مرة اخرى اللاعبين اللي كانوا متجاوبين، كنا مركزين مأمنين، مرة اخرى نقول مأمنين باش نربحوا. بالنسبة للسؤال بتاعك معناها l'effectif، احنا نخدموا بالموجود، اي بالعكس، اذا نحبوا فما حاجة برك معايا هو الخدمه. تقول لي effectif، ما فهمتش معناها effectif شنو على المستوى العددي. انا الزاد البشري واللاعبين. الزاد البشري، اي الزاد البشري بطبيعة الحال ما يخدموش. الماتش اللي فات اليوم خسرنا زوج من اللاعبين، بونتري مش موجود تضرب، زياد مش موجود كيف كيف. يبقى راهو حاجة في l'Étoile لازم نكونوا فاهمينها، راهو الحاضر يجازي، راهو النجم الساحلي. اما نعاود نقول لك رانا باش نخدموا، مازلنا عندنا برشا خدمه، ما نهبلوش معناها. Fin de compte صحيح خرجنا من ال cycle خايب، اما زاد كيف كيف ما فما حتى حاجة تخلينا نزيدوا نقدموا قدام كان الخدمه، نقعدوا مركزين، والكره تحب التواضع، تحب الخدام، وقلت ربي. اخر كلمة الحقيقة نحب نوصل message لجمهورنا، صدقوني صدقوني، يعني من الجماهير الساحل احيانا فرحان باللي فرحنا جمهور، وان شاء الله ان شاء الله يأزرونا ويبقوا معنا، من ولادك من منك.